سعد الله مساكم جميعا. اول شيء احب اقول شرفني اني اكون متواجد معكم اليوم في بلد ثاني جمهوريه مصر، اللي اوجه لاهليها اجمل تحيه بمناسبه الفوز الاكثر من رائع، ويا رب ان شاء الله منها الى الامام. سلطان عبد العزيز، واحب اهدي التكريم الرائع اللي اشكر على اتاحه الفرصه هذه لدير قصد. احب اهدي الفوز هذا للوالده الله يطول لي بعمرها، وكل اهلي وحبايبي شعب مملكتنا الحبيبه المملكه العربيه السعوديه، وكل من ساهم في حصولي عليها. شكرا. Yeah.
بالجمل احكي يا شهر الزاد.